الطاكسي المربوح ترجع لكم في موسمها الثامن هذا رمضان. كل محظوظ ومحظوظة راح يتلاقى بالطاكسي المربوح، راح نوصلوا باطل ويربح أكثر من 20,000 دينار. وين تروح خويا؟ اطلع في l'arrière. وعليكم السلام ورحمة الله، مرحبا بكم في الطاكسي المربوح. الجواب كان الحجرات، برافو. بدلني انا 90 كيلو شحم والحب 2 كيلو بطاطا. اللي عندك فكرة كلمة زمزم شا زعما؟ زمزم؟ واه ما زمزم. صحيت، الله يحفظك، bien قلت لي. مزير انا les questions، مانيش خارج عليا انا. للاسف الجواب خاطئ. من الغرب الجزائري حتى للشرق الجزائري، حصة الطاكسي المربوح حطت الرحال في قسنطينة. Bonne réponse، 2000 دينار. الطاكسي يجي حتى لولايتك، وإذا كنت محظوظ راح تربح معنا أكثر من 20,000 دينار. هكذا 12000. طاكسي مربوح.